بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين له ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، هنيئا لنا جميعا بأن بلغنا الله عز وجل هذا الشهر الكريم. نسأله سبحانه وتعالى أن يتحفنا في هذا الشهر ببركاته وخيراته ورحماته. وما عندنا أيها الأخوة إلا بضاعة مزجاة، ولكن نقف عند بعض النقاط التي قلما يتطرق إليها المتطرقون. أولا فيما يتعلق بشهر رمضان الذي أكرمنا الله عز وجل بإدراكه. رمضان قد يقال قائل لماذا سمي بهذا الشهر؟ وقيل لأنه كان يأتي في الصيف، ولكن الصواب أن الأشهر القمرية تتغير، فتأتي في الصيف تارة وفي الشتاء تارة، خلافا عن الأشهر الميلادية التي هي مؤقتة بمواسم السنة. ولكن رمضان في اللغة هو من الرمض، والرمض هو الحرارة الشديدة، كما يقال كالمستجير من الرمضاء بالنار. ومن معاني الرمض أيضا الإحراق، فرمضان دليل على الإحراق، إحراق الذنوب، هو موسم إحراق الذنوب. من أدرك رمضان ثم لم يغفر له في هذا الشهر، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: رغم أنفه رغم أنفه رغم أنفه. قيل: من يا رسول الله؟ قال: من أدرك رمضان ولم يغفر له. في هذا الحديث أو في هذا المقطع من الحديث دليل وبيان واضح بأن أبواب الرحمة مفتوحة على مصراعيها، بأن أبواب الرحمة مفتوحة على مصراعيها، فينبغي الإنسان أن يغتنمها وأن يبادر إليها ويجري لها، بل هي في متناول الجميع. وإذا كان رمضان كذلك من الخيرات والبركات، فعلى الإنسان أن يبادر. ولذلك حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي رواه الإمام أحمد من حديث ابن عباس: كان الرسول صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في شهر رمضان حين يلقاه جبريل. الجود هنا، الجود طبعا في اللغة هو تجاوز الكرم، أو أن يعطي الإنسان عطاء لا يخشى فيه الفقر، كما وصف بذلك النبي صلى الله عليه وسلم، وصفه الأعرابي فقال: جئتكم من رجل لا يخشى الفقر. فالجود هو أعلى مراتب الكرم، بل يتجاوز الكرم. وإذا كان الجود كذلك وهو صفة النبي صلى الله عليه وسلم في كل السنة، فإنه في رمضان أشد جودا عليه الصلاة والسلام، كان جوادا أكثر ما يكون في رمضان. والجود هنا بمعنى العطاء، يعطي صلى الله عليه وسلم من كل شيء، ليس فقط إفطار صائم، لا، بل على الإنسان أن يبدأ بنفسه أولا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في رمضان. فإذا كان أول ما يركز عليه هو أن يثقل موازين حسناته هو بنفسه، من قراءة القرآن والخلوة بالله عز وجل والتسبيح والتهليل والقيام والذكر. ولذلك نجده عليه الصلاة والسلام يختلي بنفسه ويعتكف. وإذا اختلى الإنسان بنفسه وتأمل حقله وما هو فيه من الشهر الكريم من الخيرات، فإنه سيبادر. وإذا علمت الغاية وفهمت ووضحت للإنسان، فإنه يبادر لها ويقدم لها. وإلا إذا كانت الغاية هي غير واضحة، تجده يسعى إليها ليس بالسعي المطلوب. ولكن عندما يعلم الإنسان بأن رمضان محرقة الذنوب، ويغفر الله عز وجل له، وأن يكون جوادا في كل أعمال الخير من الذكر والصدقة وما إلى ذلك من أعمال البر، فإنه عليه أن يحرص على هذه الأيام. كل يوم يمر عليك أيها الإنسان الصائم في شهر رمضان هو هدية من الله سبحانه وتعالى، هدية من الله عز وجل أن يغفر لك ذنبك، دقه وجله، صغيره وكبيره. ثم أيضا هذا الشهر أيضا سمي بشهر الترك، لأن الإنسان يترك كل شيء فيه، يترك كل المعلقات، كل ما تتعلق به أمور حياته يتركها، كل ما يعلق عليه عمله الصالح فإنه يتركه. لماذا؟ لأنه متفرغ إلى هذا الشهر العظيم. بل قال بعضهم بأن رمضان بين الشهور 12 كفضل يوسف على إخوته، فلا تقتلوه ولا تطرحوا أرضا بل لعله
ينفعنا في يوم غير هذا اليوم، أو نتخذه كما قالوا، أو نتخذه ولدا وهم لا أو كما فعل عزيز بن مصر في يوسف عليه السلام، حيث أخذه وقربه بعد ذلك إذ كان عقيما. فإذا الشاهد بأن مطابقة يوسف عليه السلام لهذا الشهر الكريم مطابقة واضحة، بأن فضل يوسف على إخوته كذلك فضل هذا الشهر على باقي الشهور. ومما يتعلق أيضا بهذا الشهر الأخوة ذكرناه من قبل، وهو أن هذا الصوم عمل وديعة لا تكسر. الصوم وديعة لا تكسر. ولا يخفى عليكم حديث المفلس الذي يأتي وقد سب هذا وشتم هذا وأخذ مال هذا. قال العلماء في حديث النبي صلى الله عليه وسلم الحديث القدسي: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم. قالوا فيه أمران: إما أن يكون قول الله عز وجل في الحديث القدسي إلا الصوم فإنه لي، أنه لا يوجد أحد من الطواغيت أو الذين ادعوا أنهم أرباب في الأرض بأنهم أمروا الناس أن يعبدوه أن يعبدونهم بالصيام، عبدوا بالنفقة في المال وبالسجود وبالطواف، ولكن لا يوجد طاغية أمر الناس أن يعبدوه بالصيام. وقالوا معنى آخر بأن الصوم وديعة لا تكسر عند الله سبحانه وتعالى، ولذلك كان نبي الله عز وجل داود كثير الصيام حتى أمر أن يصوم يوما ويفطر يوما. آخر ما نذكر في هذا الموضوع وهو الإحسان. الإحسان كما لا يخفى عليكم بأن الدين له مراتب ثلاثة: الإسلام والإيمان والإحسان. والإحسان هو أن يأتي الإنسان بما ليس هو مفروض عليه من الأعمال. فمن أدى الصلوات الخمس فقد كان في دائرة المسلمين أو المؤمنين بحسب إيمانه بالله سبحانه وتعالى. ولكن الإحسان هو أن يعطي الإنسان عملا فوق العمل الذي المطلوب عنه. ولذلك ورد الإحسان في ما يقارب 40 موضعا في القرآن الكريم يحث الله عز وجل على الإحسان، ويبين بأن الإحسان هو درجة عالية من درجات الإيمان. وعلى سبيل المثال قال تعالى: لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. أشار الله عز وجل في هذه الآية بأن الرجل إذا طلق زوجته فإن نفقة العدة والمتعة لا يقصر فيها. في الآية إيماء بأن يحسن الإنسان لزوجته، يعطيها أكثر مما فرض عليه القاضي، على الموسع قدره وعلى المقتر قدره. إنسان يملك ملايين، أمر على القاضي أن يعطيه نفقة العدة والمتعة 750 دينار، يكرمها. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره، يكرمها بما يستطيع. وإذا كان مقترا فإنه أيضا ينفق عليها بما يستطيع. ثم أشار الله عز وجل متاعا بالمعروف حقا على المحسنين، فيه إيماء بأن هنا موضع من مواضع الإحسان. موضع آخر من مواضع الإحسان وهو في الحج. كان النبي صلى الله عليه وسلم تكفيه شاة في حجه عليه السلام، وكان قارنا عليه الصلاة والسلام، كان تكفيه شاة، ولكنه ضحى ب100 بدنة، وكان يكفيه 7 بدنة. ضحى ب100 بدنة، نحر 63 منها بيده الشريفتين، ثم أمر عليا بأن يكمل الباقي. ولذلك قال تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. فيه إشارة بأن هنا موضع من مواضع الإحسان. طيب انظر إلى إبراهيم عليه السلام عندما أحسن إلى الله عز وجل في عبادته وفي عقيدته، ماذا جزاه الله عز وجل؟ وأنتم تعلمون أن إبراهيم رزق بالولد عندما كبر بالسن وطغى في السن. قال تعالى: ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا، حتى يقال أن زوجته حملت وهي قد تجاوزت 80 سنة. قالت: يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت: يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا. طيب ليس ذلك فقط، انظر جزاء المحسن. ماذا وهب الله عز وجل لإبراهيم؟ قال تعالى: وهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا. وأي عطية، أصبحوا أنبياء أيضا، ليس فقط ذرية وأنبياء. وليس ذلك فقط، قال: وهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته
داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين، وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، كل هذه الذرية جاءت من إبراهيم عليه السلام لأنه من المحسنين. فانظر جزاء المحسن، كيف كان جزاء المحسن، كيف أن الله عز وجل ليس ذلك فقط، قال وكلا فضلنا على العالمين. كل هذه الذرية أعطيت لإبراهيم عليه السلام وجعلت أنبياء وفضلهم الله عز وجل على العالمين. وليس ذلك فقط، قال ومن آبائهم وأزواجهم وذرياتهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. هذا هو جزاء الإنسان المحسن. فإذا جاء رمضان فالإنسان يحسن بما يستطيع، بكل ما يستطيع، ولكن أكرر مرة أخرى أن يبادر الإنسان بالإحسان لنفسه أولا من الذكر والاستغفار وقراءة القرآن وما إلى ذلك من الأعمال الصالحة. يجب أن يبدأ بنفسه الإنسان. لا تنهى عن منكر وتأتي بمثله عار عليك إذا فعلت عظيم، فابدأ بنفسك فانهي عن غيها، فإذا انتهت عنه فأنت حكيم. الآية الأخرى قال تعالى ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. فالمحسن هو قريب من رحمة الله عز وجل. فينبغي للإنسان يا إخوة أن يبادر في هذا الشهر وأن يكثر من الأعمال الصالحة، وأن يبدأ بالإحسان لنفسه، لأنك إن أحسنت أنت لن تحسن لله عز وجل، فالله سبحانه وتعالى غير محتاج لهذه الأعمال الصالحة، وإنما تحسن لنفسك أنت، بذلك ستحسن لنفسك. وقد روي عن السلف كثير من الروايات التي تبين حرصهم على شهر رمضان وبذلهم في رمضان ما لا يبذلوه في غيره. روي أن الإمام البخاري رحمه الله تعالى كانت له ختمتان في اليوم، ختمة نهارية وختمة ليلية. وكذلك أيضا الإمام الشافعي رحمه الله تعالى روي بأنه كان يختم في الشهر 60 ختمة لا يقرأ آية واحدة وهو جالس، وإنما يقسم الختمات كلها على ركعات اليوم من الفريضة والنوافل والقيام، 60 ختمة. وغير ذلك من القصص التي رويت عن السلف. طيب لو قال بأن هذه النبي صلى الله عليه وسلم قال ما فقه القرآن أو ما وعى القرآن من قرأه في أقل من 3، نقول تلك هي قراءة التدبر واستنباط الأحكام والوقوف عند القصص والفوائد. أما قراءة الحسنات فقد روي بسند صحيح عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه أنه صلى الوتر أمام الكعبة وختم القرآن في ركعة بسند صحيح. فإذا كثرة قراءة القرآن وهو شهر القرآن، وشهر أنزل فيه هذا القرآن العظيم في ليلة مباركة، ونحن أيضا مقبلون على ليلة عظيمة في أيام عظيمة في ليلة القدر، قيل أنها 27 على ما ذهب إليه بعض المحققين وغير ذلك. ولكن الإنسان يبادر في هذا الشهر الكريم بالبذل والعطاء، وأن يتذكر بأن رمضان هو محرقة الذنوب وموعد مع الله عز وجل لإعلان التوبة والمغفرة. نسأل الله عز وجل أن يغفر لنا ذنوبنا أولها وآخرها دقها وجلها، وأن يجمعنا وإياكم في مستقر رحمته. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وسلم تسليما كثيرا، وجزاكم الله خيرا.